شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم. نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله كما كتلاحظوا معايا غادي نحاول نشارك معكم واحد 5 ديال القفيطنات ديال المبرة. نتمنى إن شاء الله يلقوا الإعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم إن شاء الله الجديد. كما كتلاحظوا معايا هذا القفطان مخدوم بالضفيره، الضفيره يعني بلديه. الضفيره ديال الصقلي والضفيره ديال الحرير. كما كتلاحظوا معايا الطرز الزوقه يعني في الظهر، يعني الطرز الرباطي كما كنسميوه يعني مخرج. كما كتلاحظوا معايا هذا قفطان بالصفة اميره، حتى هو مطروز عندنا هابط يعني لتحت، ثاني كذلك مخدوم بالصفة اميره والعقاد بلديين ديال الصقلي. كما كتلاحظوا معايا هذا قفطان ثالث كذلك مخدوم بالصفة اميره. كما كتلاحظوا معايا عندي مفتاحي في الجناب، وهذا مخدوم بصفة أميرة، والعقيدات كما كتلاحظوا معايا بلديين بجوج الألوان، الصقلي والحرير. هذا قفطان كذلك مخدوم عندنا يعني بالضفيره بلديه كما كتلاحظوا معايا، ولكن خدمناها بالحرير، مخدوم بالطراسان والضفيره بلديه، يعني فيه يعني جوج خدمات، الضفيره الاولى والثانية. هذا قفطان كذلك حاولنا نخدموه يعني بالضفيره بلديه ومطروز عندنا بالصقلي. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق الاعجاب ديالكم. الى عجبكم المحتوى حاولوا تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وهذا كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.